هذا اقوى petit déj جربته في حياتي، ما شاء الله تحفة فنية. وزيد اهم حاجة انه غذاء صحي متكامل، تقريبا كل شيء فيه healthy، و normalement اقوى فطور بعد رمضان نجمو نرجعوا بيه للدمق العادي. واللي تراو فيه هذا الكل زوز اشخاص، وصدقوني عن تجربة، بعده يتفكرك الجوع كان في الليل ولا غدوة. وتو نجيو للصحيح، علاش المدح هذا الكل وتحسوني نحكي بالكبير برشا؟ لانه من تسميته بفطور الصباح الحنين، مكتاك رجعتنا للزمن الجميل بالملاوي الزمنية وزيت الزيتونة والقوتة والعسل الحر، للبسيسة والزرير، المدموجة والرفيسة والمحكوكة. وإبداع مكتاك للنوين جمعت بين الماضي والحاضر وخرجت لنا أجمل ما تراه العين وألذ ما يستطعم الفم وأفضل ما يستحقه البدن. وفي المجمل صحيح برشا يخدموا petit déj، أما هذا حاجة أخرى جملة. ننصحكم تجربوه، ما كومش باش تندموا إن شاء الله. مكتاك تلقاوه في المنار 2، وهو كيفاش تنجموا توصلوا لهم في Google Maps. والسلام عليكم يا احلى ناس.